صباح الفل على كل اهلاوي رايق، مساء الزفت على اي زملكاوي مننا متضايق. رغم الظلم اللي تعرضنا له، الظلم التحكيمي خلال الموسم، ورغم ان في مباراة المفروض تتعاد وضيعوا مننا 3 نقط عشان خاطر الكوسة ومكوسنا، وعشان خاطر اللي هم كانوا عايزين التحكيم المصري يحكم، الا اللي قدر الاهلي كالعادة يبقى في الصدارة، ونقدر امبارح نكسب في الدقيقة 96 بعد سيناريو يحرق اي زملكاوي. هتقول لي اشمعنى الزمالك يا عم؟ انت جايب سيرتنا على طول. ما هو مفيش هفق غيرك عايش معايا وحاطط مناخيره من مناخيري. عامل لك ايه يعني؟ طبعا امبارح الزملكاويه بعد الدقيقه 92 ولا 93 راحوا جابوا القفاطين والطواقي والسبح وركبوا الدقن. كانوا عايزين يقولوا ايه؟ عدالة الله ظهرت، الاهلي بص اهو تعادل. طبعا كانوا مستنيين البنك برضو يجيب جول وخسر، والاسيوطي كسب الناحيه التانيه 2. ربنا كبير، ربنا عادل. هو ربنا كبير وربنا عادل، وعشان ربنا عادل وربنا كبير ربنا كرمنا في الدقيقه 96 عشان نحرقكم يا بوابين. عايزك تريح وتبص عليا كده، ها، وتتمتع وانا بحتفل بالدوري بتاعي رقم 45 ان شاء الله وباذن الله. بحبك يا رايق. يا اللي مني متضايق.